عالشام خدوني، وحبابي فرجوني سوريا راجعة وشايفها بعيوني. عالشام خدوني وحبابي فرجوني سوريا راجعة وشايفها بعيوني. سوريتي هويتي وهج الشمس بيتي، والغيم اللي بيروي الأرض شربان رجوليتي، والسوري وقت بيخلق باسمه المجد بينطق، بسوريا بيتعلق هي أمه الحنونة. لو سوريتي هويتي أنا وهج الشمس بيتي، والغيم اللي بيروي الأرض شربان رجوليتي، والسوري وقت بيخلق باسمه المجد بينطق، سوريا بيتعلق هي أمه الحنونة. عالشام. صباح الخير لجميع مشاهدي الإخبارية السورية، وبالتحديد صباحنا غير أكيد إن شاء الله هالنهار بيحمل كل ملامح الخير والنشاط والسلام لكم وين ما كنتوا مشاهدينا، وإن شاء الله بيحمل الإنجازات على كافة الأصعدة. اليوم حلقتنا فيها كثير من الخبريات المنوعة حول العالم، رح نحكي عن علم الطاقة والحروف، وأيضا رح نحكي عن آخر التحديثات الطبية بالهندسة الطبية، ورح نحكي عن معرض للفن التشكيلي أيضا اللي كان له دائما ببرامجنا حصة مميزة. كل هال طبعا الضيوف والمجالات رح تكون ضمن صباحنا لليوم، لكن بالبداية بدي صبح على ليا. صباحك ليا. صباحو يا زينب، وصباح الخير لكل مشاهدي الإخبارية السورية. أكيد يوم جديد عم نترافق فيه معكم برحلتنا الصباحية بمحطاتنا يلي عم نسلط فيها الضوء على مختلف الأنشطة والفعاليات بسوريا. وأكيد تحيتنا الصباحية من القلب لأبطالنا، أبطال الجيش العربي السوري، الله يحميكم يا شباب. خليكم معنا، رح نروح لفاصل ونرجع. لأولى محطاتنا لليوم رح نروح بجولة ونتعرف على أهم الأخبار الغريبة اللي ممكن ما نكون نعرفها، لكن رح نعرفها بهالتقرير. معلومات كتير بنعرفها ومعلومات بنحب نتعرف عليها. من يتوسط الترتيب بين أخواته بيتميز بالدهاء والحنكة. وهل تعلم أن عضة التمساح هي الأقوى بين جميع الحيوانات؟ وهل تعلم أيضاً أن البكاء يسمح بدخول الأكسجين للرئتين ويخلص الجسم من الهرمونات التي تسبب التوتر؟ وأخيراً، هل تعلم أن السكر ليس له تاريخ انتهاء صلاحية وذلك بسبب احتوائه على الدهون؟ وبعد هالمعلومات خلينا نروح لمجموعة من المعلومات والدراسات والفيديوهات الغريبة بجولتنا المنوعة. أولى أخبارنا المنوعة لليوم مع دراسة جديدة اكتشف علماء أنه الجوع المعتدل بيغير عملية التمثيل الغذائي وبيأثر بالإيقاع اليومي. هذا الشيء بيؤدي لتحسن الصحة وتخفيض خطر الأمراض المرتبطة بشيخوخة الجسم. كما لاحظ الباحثون أن الجوع يؤثر في عمل الجينات والبروتينات الأساسية للإيقاع اليومي، ما ينعكس إيجاباً على الصحة ويثبت تطور الأمراض والشيخوخة. دراسة أخرى كشفت عن مخاطر كبيرة لتناول، حيث يؤكد الباحثون والأطباء على الضرورة في التروي ومضغ الطعام ببطء، فالأكل بسرعة يعد من العوامل المساعدة للإصابة بمرض السكري، كما يؤدي للبدانة وزيادة الوزن وحموضة المعدة. فيحتاج الدماغ إلى قرابة 20 دقيقة لإرسال الإشارات المختصة بالشبع، لذلك فتناول الطعام بسرعة يجعل الإنسان يأكل كميات أكبر قبل توقف الإحساس بالجوع. ختام جولتنا المنوعة مع تحدي الرياضي ديمتري فولشين، درجة حرارة تجاوزت 60 درجة تحت الصفر بمنطقة ياقوتا شمال روسيا، عندما قطع مسافة 50 كيلومتر بحقول سيبيريا المغطاة بالثلوج، بعد السباق الذي سعى من خلاله إلى جمع التبرعات لطفلة مصابة بشلل دماغي. اعترف فولشين بأن التجربة كانت اختبار خطير للقدرة على التحمل. الماراثون لم يكن الأول من تحديات فولشين القياسية، فبنيسان بعام 2018 شارك العداء بماراثون القطب الشمالي وقطع المسافة نفسها ب5 ساعات و3 دقائق. أما هلأ ليا رح نروح ونقلب بروزنامة التاريخ ونشوف أبرز الأحداث اللي شكلت حكاية اليوم 22 كانون الثاني بهالتقرير. اليوم 22 كانون الثاني، هاليوم شهد عبر السنين كتير من الأحداث اللي كانت مفصلية. قراءة سريعة لذاكرة هاليوم. بعام 1840 بدأ الاحتلال الإنجليزي لنيوزيلندا. بعام 1970 أول طائرة ركاب جامبو تحمل ركاب تحط في مطار هيثرو قادمة من نيويورك، وهذا الشيء بأول رحلة طيران. بمثل هاليوم من العام 1984 تقديم حاسب أبل ماكنتوش كأول حاسب شخصي مزود بفأرة من خلال إعلان تلفزيوني تخلل بطولة سوبر بول ال 18 لكرة القدم الأمريكية. وبعام 2014 العلماء يكتشفون أن كوكب القزم سيريس ينبعث منه بخار للماء. من أبرز الشخصيات اللي أبصرت النور بمثل هاليوم من العام 1561 فرانسيس بيكون، فيلسوف إنجليزي. بعام 1796 كارل إرنست كلاوس، كيميائي وعالم نبات روسي. أما أبرز الوجوه اللي غيب الموت عن عالمنا بمثل هاليوم من العام 1666 شاه جاهان، أحد حكام الهند وباني الضريح الشهير تاج محل. بعام 1922 فريدريك باير، كاتب وسياسي وناشط سلام دنماركي، حاصل على جائزة نوبل للسلام عام 1908. هاي كانت أبرز الأحداث اللي صارت بمثل هاليوم 22 كانون الثاني. نهاركم سعيد. رح نتعرف سوا على شخصية تركت بصمة مهمة. مين هي شخصيتنا لليوم؟ خلينا نتابعها بهذا التقرير. فرانسيس بيكون، فيلسوف وكاتب إنجليزي، ولد في 22 من كانون الثاني في عام 1561. عرف بقيادته للثورة العلمية عن طريق فلسفته الجديدة القائمة على الملاحظة والتجريب. هو من الرواد الذين انتبهوا إلى غياب جدوى المنطق الأرسطي الذي يعتمد على القياس. المنهج التجريبي لدى فرانسيس بيكون يقول: لو بدأ الإنسان من المؤكدات انتهى إلى الشك، ولكنه لو اكتفى بالبدء في الشك لانتهى إلى المؤكدات. شهد القرن السابع عشر تغييرات هامة في طريقة تفكير الكثيرين جعلته بمثابة ثورة، إلا أنها لم تكن بالغة الأثر، وذلك راجع إلى الضغوط القوية المستحدثة التي أثرت على بناء الفكر وتلاحمه. أدرك بيكون بأن العيب الأساسي في طريقة التفكير لدى فلاسفة اليونان والعصور الوسطى إذ ساد الاعتقاد بأن العقل النظري وحده كفيل بالوصول إلى العلم، ورأى أن الداء كله يكمن في طرق الاستنتاج القديمة التي لا يمكن أن تؤدي إلى حقائق جديدة، فالنتيجة متضمنة في المقدمات. صنف بيكون العلوم، وكان هدفه منها ترتيب العلوم القائمة وخاصة الدالة على العلوم التي ينبغي أن توجد في المستقبل، وهو يرتبها بحسب قوانيننا الإدراكية ويحصرها في ثلاث: الذاكرة وموضوعها التاريخ، المخيلة وموضوعها الشعر، العقل وموضوعها الفلسفة. توفي بيكون في 9 من نيسان من عام 1626. ليا أولى محطات صباحنا غير لليوم رح نتعرف فيها على علاقة الرقم بالحرف. علاقة يمكن لو فهمنا تفاصيلها رح نتعرف على كتير من المعلومات اللي ممكن تغير نظرتنا لكتير من الحسابات بحياتنا. أسئلة كتيرة رح نتعرف على أجوبتها لليوم مع ضيفنا باستوديو صباحنا غير، أكيد الباحث بعلم الأرقام والأحرف ثابت الحسن. يسعد صباحك. صباح الخير. الحمد لله على السلامة، جاي من طرطوس على الشام. أكيد يسعد صباحك. أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا فيك، يسعد لي صباحك يا رب. يا رب. يعني شفنا كتير دارج انه الناس يحسبوا لبعض، اما عن طريق الاسماء الاحرف او عن طريق الارقام، بتجي مواليد ويوم الولادة والساعة أيضا كمان بتأثر. خلينا نحكي شو الفرق بين يمكن الأحرف، الحساب بالأحرف والحساب بالأرقام. طبعا المواليد هي علم قائم بحد ذاته، حساب الخارطة الفلكية لهذا الشخص. علم الفلك هو علم واسع وكبير جدا جدا. من ضمن هذه العلوم هو علم الحرف والأرقام، ارتباط الحرف بالرقم بشكل مباشر، كون الحرف بيمثل الجسد أو الصورة الحرفية، والرقم يمثل الروح، طاقة هذا الحرف. العلماء طبعا هذا العلم منتشر مو بس بالوطن العربي، كونه عم نحكي على الأبجدية العربية، منتشر بكل أنحاء العالم، وأساسه من يعني انتشر من كان بمصر الحضارة القديمة إلى اليونان إلى الهند، حتى في بلاد العرب. ولكن اللغة العربية كونه تضم 28 حرف أبجدي يلي لهم كامل المخارج الحرفية، ممكن نلاقي لغات 22 حرف أو 32 حرف، ولكن كلها تلفظ باللغة العربية. فاللغة العربية هي اللغة الشاملة. الحرف له ابعاد، فنحن بنشوف هذه الابعاد الحرفية لكل حرف لها طاقة. بنشوف الحروف ال 28 موزعة على 8 كلمات مشهورة، وكانوا يمكن قديما يعلموها بالمدارس: ابجد، هوز، حطي، كلم، صعفت، قرشت، ثخذ، ضزغ. 28 حرف ابجدي الموزعه طاقاتهم. بنشوف اول 9 حروف من 1 الى 9 اي بالاحاد، يعني بنبلش حرف الالف باء 2 جيم 3، بنوصل عند حرف الطاء 9. بنبلش بحرف الياء، الياء بياخذ مرحلة العشرات، بصير رقمه 10. طب شو هو اضعف حرف؟ ما في عندنا حروف ضعيفة، كثير مهم انه نحن نوجه هذه النقطة. السر بالموضوع انه نعرف طاقاتنا، نعرف طاقات اسمنا، شو بيناسبنا شو ما بيناسبنا. يعني اليوم انا وقت اللي بقول ثابت، ممكن يكون ثابت فاشل، ممكن يكون ثابت ناجح. هذا بيعود لانه الانسان يعرف شو طاقة اسمه، شو اللي بيناسبه شو اللي ما بيناسبه، وبتعود لتاريخ ميلاده. من الغلط انه نحن نعمل تعميم، كل محمد او كل ثابت او كل زينب بدنا يكونوا متشابهين بنفس الصورة بنفس العمل. لا، بدنا ناخذ كثير حيثية مهمة. وقت بنشوف شخص مثلا برجه الميلادي عذراء اي ترابي مرتبط بكوكب عطارد، وبرجه الباطني الاسد يلي هو من طاقة الاسم مع اسم الام، صار عندي أنا طاقة الأسد اللي بتاخذها من الشمس، العلاقات العامة الاجتماعية ناجح فيها، بيقدر يعمل طبيعة تواصل مع برجه العذراء اللي هو شخص يعتمد على البرهان والأدلة من كوكب عطارد. قديش صار هيك حلو؟ وقت اللي بيكون برجه نفترض هوائي جوزاء، أو نفترض برجه دلو مع برج العذراء اللي هو ترابي متناقض، طبيعة الهواء والتراب. في طبعا علوم اسم ندخل بأدق من هذا الموضوع، شو هي طاقة الاسم؟ وقت أنا باخذ طاقة الاسم بشكل عام وليس الحرف الأول فقط. مثلا وقت بنقول مثلا اسم رنا، حرف الراء مائي 3 درجات مثلا، النون ترابي، الالف 21 درجه، اذا رنا هي طبيعة نارية لكن مظهرها مائي، بنشوفها مظهرها مسالم حنون لطيف، ولكنها بس نستفزها لرنا بتلاقيها طلعت. صحيح. نقرن هذا الموضوع بالبرج الباطني والبرج الميلادي. البرج العربي اللي هو يحسب على الاسماء، له كثير مسميات، بسموه الناس برج روحاني او العربي، وبيأثر على الشخص ثابت او البرج الباطني بياخذ منه الشخص صفات جدا يعني جداً. نحن دائما هلا بما انه باول شهر من السنة الجديدة كل العالم كانت مشغولة بالتوقعات الفلكية لابراجها، لكن دائما بتنصدم كل سنة انه مو كل توقع لما بيقولوا انه ابشع برج مثلا اي برج، انه برج الفلاني ما بيزبط على الكل. السنين الماضية عن برج العقرب كان المشتري ببرج العقرب، السنة حكينا عن برج القوس. كثير مهم هذه النقطة، انه في اشخاص رح يكونوا ابراج مختلفة ورح يحققوا نجاحات، واشخاص من هذه الابراج رح يحققوا فشل. السر بيكمن هون بموضوع الدراسة الفلكية. اذا بدنا نفوت فيها بشكل دقيق بدنا نفوت على اليوم، الساعة، الولادة، المكان، هذا كثير شيء مهم. بنفوت على موضوع البرج الباطني. البرج الباطني كثير بيتاثر، وبيتاثر بالحركة القمريه وطاقات القمر وايام ولادات الاشهر القمريه باي يوم، كثير مهمة وارتباطها بعلم الحرف. وقت بنربط نحن البرج الباطني مثلا نفترض هلا 2019 دخلت يوم الثلاثاء، كنا نحن عم نودع فيها ربيع الثاني بنهاية تقريبا 25 يمكن كان هله القمر، هذه كلها بتاثر هذه العوامل على طاقة الحروف والابراج الباطنية اللي بتكون، او الابراج العربية خلينا نسميها، يلي بتكون كل شخص بيحملها. فلهيك بنشوف فيها في تغيرات كثير مهمة. برج القوس السنة كثير قالوا عنه محظوظ، طبعا ربطوا الموضوع بكوكب المشتري موجود بالقوس، ولكن مو بالضرورة رح نلاقي كل مواليد البرج ابدا مو كلهم، بدنا ناخذ كثير مواضيع، والاهم انه نعرف كل واحد يعرف هو طاقته، لانه بالنهاية الانسان هو من يصنع حظه. صحيح. اول مفتاح لحتى نقدر نحن نصنع حظنا، ما بدنا نخلي يعني ما بدنا الاشياء الاخرى تاثر علينا او نحن نتاثر فيها، انه فلان حظه تعيس، هذا الشيء بيعمل عنده تردد سلبي كل العام. تماما ثابت. يمكن في كثير من الاشخاص مدمنين، خلينا نقول جداً يعني يمكن ما في حدا بيتحرك بالحياة غير ما انه قالوا اليوم حسب لي، اعمل لي، غير اسمي، غير حرف، وبغيروا احرف، ما يدلعوكي هيك، خليهم يدلعوكي هيك. الإخبارية يعني شو بقول لهم أنا هذا الموضوع كثير غلط، لا يكون أولوية، لا يكون إدمان، لأنه هذا الشيء أنت رح يضعفك كثير. وتغيير الاسم رح حتى بالعلاقات، حتى تغيير الاسم ما صح. ليش نغير اسمنا؟ هذه اسمها شماعة، كل ما فشلنا بشغله بنجي بنعلق عليها أخطائنا، أو بنيجي بنقول والله اسمنا ما بيناسبنا، أو اسم أمي، هذا الشيء غلط. ليش لا ما بروح الاسم أمي قال أنا بغير حالي، أنا بغير طاقتي، بعرف مثلا أنا اسمي ثابت، حرف الثاء شو طبيعته، هوائي، الألف ناري، الباء عندي التاء والباء والترابيات، شو بيناسبني شو ما بيناسبني من اعمال، قرنته ببرجي، فصرت اعرف شو انا شو بحب، شو بيناسبني، وين بنجح وين ابنجح. مثلا انا ما بنجح بالتجارة، بالاعمال التجارية ابنجح، بنجح باعمال مثلا اجتماعية اكثر من الاعمال التجارية، عرفت شو بيناسبني انا. ليش لنروح اغير اسمي؟ بغير انا طريقه عملي. وكثير من نقطة مهمة أنا بربطها بهذا الموضوع، دائرة الأصدقاء، لأنه دائرة الأصدقاء هي دائرة فلكية تدور حول الإنسان، يعني بياخذ القوة والطاقة من الشمس والقمر اللي هي محور العائلة، الأب والأم والأخوة، والكواكب أنا بعتبر اللي هي عند بتدور حول فلك الإنسان هي الأصدقاء. وقت اللي بيكونوا أشخاص فاشلين، مشاكلهم كثيرة، دائما متذمرين، عاطلين عن العمل، راح يأثروا على هذا الشخص. اما وقت اللي نحن بنبلش نغير، ما نكون محجوبين باشخاص طاقاتهم سلبية فقط، عم يسرقونا طاقتنا، بيخلونا نندمج بمشاكلهم. يعني نحن السر يكمن بالانسان ذاته، بس تغير نفسك رح كل شيء رح يتغير حواليك. نعم. لا تغير اسمك، دور على مكامن القوة عندك، نقاط الضعف سكرة، مفاتيح التعامل مع الآخرين. نعم ثابت. يعني في أسماء أيضا خلينا نقول هي دينية وقوية يسمى بها بعض الأشخاص، وحتى بيقولوا إنه الاسم كتير تقيل على الشخص. حتى هلأ في دارج لما يكون أي حدا بده يفوت على علاقة ارتباط، زواج أو خطبة، كتير عم يحسبوا العالم لبعض. هل فتح الاسم كتير بالتكرار بيأثر على طاقته؟ وخلينا نعرف هل صحيح التوافق بين الأحرف؟ هل في أحرف مذكرة مثل ما بنعرف، أحرف مؤنثة؟ شو هي طاقتها؟ في طبعا احرف مذكره، بس ننبه بس موضوع التوافق. المشكلة انه نحن عندنا بعض القوانين، بدنا نرجع القوانين العلمية. طبعا هذا العلم متوارث وموجود من الاف السنين وانتقل، وكل شخص ممكن حسب معلوماته، ما هو اكاديمي، هو ما هو مدرس، فكل انسان حسب امكانياته. وقت اللي انا بدي اجي اقول لشخص انه ما في توافق بينك وبين فلاني، انا هون بكون ما اخذ قرار عنه، ممكن اذيهم بهذا الموضوع. صحيح. انا برايي الشخصي التوافق بيصير اذا ما كانت طبعا في عندنا قاعدة، لنفترض ان نحن بناخذ ارقام مع بعضها، اذا كان برجه الباطني اسد وبرج الشريكي برج الباطني نفترض جوزاء، بيجمعوا وبيصير الرقم 8 انه ما في توافق، او الرقم 9 ما في توافق، او الرقم 6 ما في توافق. طيب هذه نقطة، لكن في عوامل ثانية بدي اخذ انا بالتوافق، في برج ميلادي، في طاقة الحروف، في نوعية الكوكب اللي اثنيناتهم مرتبطين فيهم، فانا بقدر اوفق بيناتهم من خلال انه انت نقاط قوتك، انت شخص عجول غضوب، عندي غيرة زايدة، الشخص الاخر ممكن يكون بارد، بدنا نعمل نحن كيف بدنا نوفق الامور، بده يصير في وسطية بالموضوع بين بعضهم، نلاقي نقاط التفاهم بيشتغلوا عليها، بيعيشوا حياة سعيدة. بالمناسبة كثير اشخاص اخذوا بعضهم ارقامهم كانت ممتازة وصار انفصال وطلاق. صحيح. والعكس كمان صحيح. ما له مقياس. فموضوع النصيب يختلف عن التوافق. أكيد. نصيب بايد رب العالمين، التوافق من خلال نحن ندرس التوافق من خلال طاقة الاسماء مع بعضها، الاسم مع الاسم، الحرف الاول مع الحرف الاول، البرج الباطني مع البرج الباطني، البرج الميلادي مع البرج الميلادي، مجموعة دراسات رح نلاقي فيها اقل ما ممكن نلاقي 60% اشياء تجمع بين الشخصين. نعم. لذلك هذه مسائل انه نحن نقول لشخص لا ما في توافق بينه وبينه فراء، هذا الحكي ما مبني على قاعدة علمية. صحيح. الحروف المذكرة والمؤنثه بكل شخص موجودين، طبعا في لها تركيبه. هي كانوا يقولوا العلماء انه مثلا بنعطي الحرف الناري انه مذكر، الحرف الهوائي كمان بياخذ صفة مذكر، ترابي والمائي بياخذ صفة مثلا المؤنث، الترابي مؤنث، الهوائي مذكر. فالقاعدة هذه ما كثير كانت ناجحة لانه ما فيها اخر شيء بدي اوصل انا لمعادله. فعندي معادلتين مثلا حتى اعرف الحروف النارية انا، من ضمنها في جمل اسمه جمل ايقظ، يلي هو بياخذ الحروف مع تسقيط الاصفار تبعيتها فبيطلع نفس الرقم. مثلا حرف الالف 1، الياء 10 لغي الاصفار 1، القاف 100 بالجمل لغي الاصفار بصير 1، والغين كمان الف بصير 1، هذول عم يسموهم مذكر المذكر. وبنمشي بالمعادله فراح لاقي انا شو الصفات بتكون؟ الحروف المذكرة وجودها مع عند الشخص طبعا بتعطي حاله مثلا بتشبه الذكورية، حب الاعمال الخارجية، نوعا ما بيضيق خلقه من الاشياء اللي بدها تكون بدها تقنيات. حتى لو انثى فيها حروف مذكره، انثى فيها حروف مذكره بتلاقيها بتميل للعمل خارج المنزل، بتكون عندها تعبير عن رايها اكثر. طبعا هذه نقاط نفترض ايجابية. شو اللي عند الانثى النقاط ايجابية؟ عندها صبر اكثر، عندها تحمل اكثر، في اشياء احيانا الرجل بيفقد اعصابه فيها. هلا رح يحبوك كل السيدات اللي عم تماما. الانثى بتقدر تنظم اكثر، المذكر الحروف المذكرة ما كثير عندها تنظيم. طبعا الحروف المذكرة اكثر بهن 16 حرف، بينما المؤنثة بيكونوا 12 حرف، ولكن له نظام. بنلاقي شوف الحروف المؤنثة بالاحاد بيطلع رقمهم 20، بالعشرات 200، بالالاف. اذا بناخذ حروف على القاعدة العلمية بيطلعوا 2000 بينما المذكر 25 بالاحاد، 250 بالمئات، بالعشرات 2500 بالمئات. في له نظام وبياخذوا نفس الحروف مع لغي الاصفار. فبنلاقي انه في عندي ميزان انا لهذا الموضوع لحتى اقدر انا اقول هون حرف مذكر مؤنث. وطبائع الحروف اللي هي موزعة على 4 طبائع: نار، هواء، ماء، تراب، كل طبيعة لها 7 حروف. طب هلا خلينا نبدا بمثال حي، انه الزين واللام، خلينا ناخذ هدول الحرفين مثلا. طبعا بطاقة الاسم نحن هلا بطاقة الاسم الحرف الاول هو لا يكفي ولكن راح يكون مؤثر. حرف الزاي هو حرف هوائي، بيعطينا طبيعته، شخص بيحب الزينة، بيحب الروائح الطيبة، بيحب عنده نوع من الخجل نوعا ما، طاقته ما بتخرج الا وقت بالوقت المناسب. شوي. صحيح. طيب. شوفي الطبيعة الهوائية دائما هي انه خلينا نشبههم اشخاص. واذا برجه هوائي شو بصير؟ اذا برجه هوائي تحت الهواء. اذا طبعا الطبيعة الهوائية عندها خيال واسع، عندها امكانية، بنلاقيهم روائيين، كتاب، عندهم حتى ممكن قريبين لمشاعر بيحسوا فينا. الطبيعة المائية عند حرف اللام مثلا موجود عندك، بس وعقرب كمان مائي. طيب بس انت مثلا هلا نحن اخر حرف باسمك الف، 21 درجة نار، أنت اسمك ناري، بس شو مظهرك؟ مظهرك مائي، المظهر المائي شو بيعطي؟ بيطفي النار، بيعطي اطمئنان، هدوء، سلام، طير وديع، شو ما عمل هذا الشخص بيضل عنده براءة الطفولة. بس عندي هذا الحاجب إذا ارتفع هذا المظهر، هذا المظهر، ولكن حرف الألف شو عم يعطينا؟ أنت اسمك ناري ولكن مظهرك مائي، إذا كان موجود عندك العقرب أكيد رح تاخذي من طاقة المريخ، لذلك الشخص ممنوع الاقتراب. no way. تابت. بس قبل ما نختم بس بدي اسال شيء، يعني كثير بدنا نحكي على الالقاب، مثلا ام فلان، ام كذا، يعني انه انا عندي اسم، ليش بعيطوا ام كذا ام كذا ام كذا؟ هي هيدا الشيء بيأثر على الشخص. وايضا الاسم المنادى مثلا لولو، سوسو، ما الدلع. ميمي. تماما. هدول الاسماء اللقب جميلة جدا الدلع. لانه هي اختيار هذا الشخص. وام كذا، ومثلا مسيو، السيد، طبعا كلها مدام. بتاثر، بس هذه العوامل بتأثر، إيه؟ كونه نحن كون هي العوامل باختيار هذا الشخص، اذا هو عم يجد نفسه بهذا الاسم يعطيه يمنحه القوة. وقت بنقول لفلان ابو العز او بالعبد او باسم ما هو هيك بيحب، قال التعريف كمان قوية ممكن. من هيك؟ فبلاقي حاله هيك. وقديما فعلا كل شخص قديما تاريخيا بيعطي لحاله لقب او بيغير ممكن اسماء بالالقاب. باختياره هو له، هو بيشعر حاله هون موجود، بيعطيه بيمنحه القوة كونه اختياره. لكن اسماء الدلع تختلف. انا وقت بدي دلع حدا صغير، هلا سوسو فوفو غير مثلا سبوتي او عبودي، او في عندي ياء وفي عندي واو. بنعطيه حرف الياء مثلا اذا للرجل رح نضعفه كثير غير الانثى، لانه فيها ياء ملكية، انا انت ملكي، انت الي، فمع التردد بيصير هذا الشخص يضعف امام الشخص الاخر. ولكن عند الانثى لا، هذا الشيء بيقويها. وقت بنقول مثلا لانثى دلع الاخير نحطه مثلا ياء، في ياء ملكية. هلا السوسو والفوفو حرف الواو الاخير كونه طاقة ترابيه وهو حرف مستقل غير متصل كحرف الزاي والراء، شو راح يعطيه؟ راح يعطيها عناد. هذا الشخص بده كل شيء تلاقي، هذا بالمستقبل كثير بده يعذبنا. أيوة. بده كل شيء اغراضه تجي لعنده حتى وبيكهن بهي الطريقة. يا بنعطيه اسمه الحقيقي لحتى يقدر يستفاد منه. ولكن بالنسبة للدلع بنفيد فيها نحن للانثى جيد، بس اذا المراة بدها تضعف الرجال عندها اعطيها صورة فلان ثابت ثبوتي، محمد حموتي. ليك انا بجمع ضعفة الرجل. انا بجمع ليا مثلا، انا بقول ليوشات بننصح نحن، ننصح النساء اذا بدكم تدلعوا جوازكم تنبسطوا بالقصة هذه. نعم، خلينا بالختام نحكي لكل هلا حدا كمان عم ينتظر بيبي وكثير قائمة من الاسماء او الحسابات للتوافق، شو بتنصح كل هلا اللي بدهم كمان يسموا اولادهم الصغار، هلا يلتجئوا او يلجأوا لحدا خبير بعلم الاحرف والطاقة؟ سؤال كثير مهم لانه عم نعاني منه، وانا بتمنى توصل الفكرة بشكل صحيح. الشغلة مو بالاسم فقط. طبعا نحن في وصايا، يعني انه الانسان المفروض يختار لابنه اسم حديث مناسب لعصره وزمانه، وهذه امانه برقبه الانسان انه يحسن امانته وتسميه ابنه لانه هو رح يعمله. ولكن مو المشكلة نحن ما عندي المشكلة انا باختيار الاسم. ممكن نحن في اشخاص بيقولوا هذا اسم قوي، هذا اول شيء اكيد السلامة، ولكن الاسماء ممكن يكون في عندنا عده خيارات بالعيلة، انه مثلا 3 4 اسماء، دائما ياخذوا الاسماء الخفيفة القريبة يعني موجودة، ولكن ما يحطوا ببالهم انه في اسم بيجيب النحس. هذا الحكي ما مرفوض، مرفوض تماما. ما في اسم بيجيب النحس. وناخذ عينه اجتماعية، رح نشوف نفترض اسماء اشخاص ناجحين بيقولوا مثلا حرف النون او التاء المربوطه باخر اسم سيئه، لا، حرف التاء المربوطه ليش ناخذ؟ انه هي عامله انه بتربط الاشياء. ليش عم نقول انه هي دائرة مغلقة تعطي الانسان ثقة، ودائما لا ما بيطلع منه الا الشيء اللي هو واثق منه، يكون قليل الاخطاء، يكون قليل الاخطاء. بناخذ مثلا بعض الاشخاص مثلا همزه بنهاية الاسم، او يعني هلا المسميات كلها لها طاقة، فالاسماء والحروف بس نحن نعرف شو طاقتها، شو بيناسبه. بس كنصيحه معينة بقدر يعني اوجهها، غالبا اذا حدا بيعرف يحسب البرج الباطني ممكن ياخذه ويقارنه مع البرج الميلادي من خلال يكون طبائع متوافقة. يعني الترابي ما بده هوائي، المائي ما بده ناري، ليش ما بناخذ للترابي بنعطيها ترابي، بنعطيه مائي مكمل لطبيعته، النار والهواء جيد، ما تكون الطبائع مختلفة مشان نخفف بس موضوع المزاجية. اكيد. نعم ثابت، لكن يعني مع هالحديث نحن كثير بنتمنى انه الناس يكونوا استفادوا، اكيد ناطرينك بحلقات جاية لحتى نفسر اكثر ونتعمق اكثر بعلم الارقام، ما حكينا عنه لانه بس حكينا عن الاحرف، وناطرينك بحلقة جديدة، وان شاء الله يا رب كل حدا يكون من اسمه نصيب، ونصيب حلو وغير شكل. ميرسي لك. شكرا لك يا ثابت، واكيد بالحلقات القادمة رح نحكي اكثر، نفصل هالعلم اللي هو صار علم العصر خلينا نقول. اكيد. ان شاء الله هيك كل التوفيق لك كمان. شكرا لوجودك، ما تروح ناطرينك. زينب، رح نروح لحمص على منطقتي ومنطقة ثابت، ونروح على القرمشليه بلونها الزهري والابيض، هي سيده الحلاوة الحمصية. خلينا نروح ونشوف تفاصيل هيدي المادة مع زميلتنا ومراسلتنا بحمص شيرين علي. لا تشتهر حمص بأنها مدينة الفكاهة والجمال فقط، بل إن المختصين في تحضير الحلويات اشتهروا منذ عشرات السنين بمهارة تصنيع أنواع من الحلويات والتي تتميز بها عن غيرها من المدن السورية ولا يحضر إلا في محلتها. ولعل الخبزية أو القرمشلية بلونيها الزهري والأبيض هي سيدة الحلاوة الحمصية. هلا هاي الحلاوة الخبزية مصنعة من أفضل أنواع الطحين. هلا هون عندك مرحلة العجن وإضافة الملونات الصحية المسموح فيها. هلا هون عندك طريقة الخبز على النار. هلا بعدها بتطلع من عنا على مرحلة ثانية، هي عم تنزل من عند دولاب الخبز برقائق طويلة ثم يتم نشرها على أحبال مخصصة لإلها، وبتاخذ مدة تنشيف طبيعية، أحيانا بيستخدم يوم يومين لحتى تنشف. هلا هون عندنا مرحلة قلي الخبز اللي طلع من عنا. هلا هون عندنا المادة البيضاء اللي هي عبارة عن طحين فقط لا غير، وعندنا هون اللون الأحمر اللي شفناه هلا تحت كمان بيتم قليه. عندنا هون مرحلة التقطير اللي هي بنضيف القطر بعد السكر ما بينغلى. عندنا القطر للأحمر للأبيض. الأبيض بنضيف له بعض المواد الإضافية المنكهات والناطف وإلى آخره. الأحمر لا ما بده، اللي بيتم وضعه بصدورة خاصة فيه. عندنا هون تعبئة الحلاوة بالعدة أشكال التعبئة، ممكن وزن نص كيلو، ممكن إنها تكون علب، ممكن إنها تكون وزن كيلو حسب الطلب. هون تم تبريدها. تعبى بهالطريقة هاي، تعبى ثلاث أقسام، أحمر أبيض أحمر، هيك مستعودين عليها إنها تعبى ثلاث أشكال، لذلك تم سميتها، في ناس تسميها حلاوة حمراء وبيضاء. أما السمسمية فهي كما يوحي اسمها مصنوعة من السمسم والناطف مجتمعين، والتي تبسط على طاولة كبيرة من ثم تقطع إلى شرائح، وعبر آلة معينة تقطع إلى أقلام رقيقة من ثم تترك لتبرد. ولا يقتصر تناول هذه الحلوى في يوم عيدها بشهر نيسان، بل يكثر الطلب عليها في فصل الشتاء لأنها ذات قيمة غذائية عالية وتمنح الجسم الطاقة والدفء. جولتنا الثقافية لليوم ليا رح نبداها من دمشق، حيث أنهت المؤسسة العامة للسينما مؤخرا عمليات تصوير الفيلم القصير مايسترو، سيناريو وإخراج رشا ملحم، وذلك ضمن منح دعم سينما الشباب لعام 2018. مايسترو يرصد حياة رجل وامرأة بمنتصف العمر يختبران قساوة الحرب من زوايا خاصة ليكونا منفعلين مع الأحداث للحد الأقصى، إلى أن يحضر الكلبان مايسترو ومايسترا في الوقت المناسب. فبعد أشواط من خسارات لا مجال لاستردادها، يعيد الكلبان ضبط إيقاع حياة البطلين المستلمين لرياح التغيير التي تنفخ في عواملهما الداخلية، فتضفي تحولا على هويتهما وتقييمهما للأمور، لتحين بذلك لحظة الفعل واستعادة زمام السيطرة على الأمور كافة. خبرنا التالي رح نروح بجولة مع الإخبارية السورية اللي رصدت الواقع التدريسي والتعليمي بمدارس منطقة الرستم بريف حمص الشمالي، بتواكب عمليات التأهيل والترميم لبعض المدارس بالمنطقة. تفاصيل كمان لمراسلتنا شيرين العلي. أكثر من ملياري ليرة سورية هي قيمة الأضرار الإجمالية للأبنية المدرسية التي طالتها جرائم الإرهابيين في ريفي حمص الشمالي والشمالي الغربي، وتنوعت الأضرار بين الإنشائية والمعمارية والمفقودات، وبغية إعادة الحياة التربوية والتعليمية لتلك المدارس. حرصت مديرية التربية في حمص بالتعاون مع بعض المنظمات الإنسانية على ترميم وتأهيل عدد من المدارس وصيانة أخرى. وكان للكاميرا الإخبارية جولة لرصد واقع عمل الورشات الفنية في مدارس الرستن. قامت مديرية التربية بالتعاون مع منظمة اليونيسف بإعداد الدراسة الكاملة والشاملة لبعض مدارس الريف الشمالي، وقد أوعز لنا من قبل مديرية التربية بالقيام بتنفيذ الصيانة الشاملة لهذه المدارس. الرستن صار العدد يزيد عن 10 مدارس تم تأهيلها، منها صيانة جزئية ومنها صيانة شاملة، ولا تزال الورش قائمة، وإن شاء الله بترجع المدارس بأحلى مما كانت عليه سابقا. بمدينة الرستن هون في عنا حوالي 23 مدرسة، تم ترميم 10 مدارس منها. المدارس دوامين، تم استقطاب كافة الطلاب في الأبنية الحكومية، زاد عدد الطلاب بشكل لم نكن نتوقعه، يعني الزيادة كانت أكثر ما كنا متوقعين. حاليا عندنا 23085 طالب بكافة المراحل، أساسي ثانوي. مع بداية الفصل الدراسي الثاني ركبت ورشات الصيانة في مدارس الرستن الشبكة الحديدية للنوافذ، وتستكمل عملية تركيب بعض الأبواب الخشبية وطلاء ما تبقى من القاعات وترميم أسوار المدارس المتضررة، وذلك بهدف النهوض بالتعليم في هذه المنطقة وبناء الجيل المسلح بالعلم والمعرفة. في عندنا نحن صفوف تقريبا صارت جاهزة بعد ترميمها، في بعض الشعب الصفية أيضا هي ما زالت قيد الترميم. اللي عم يصير فينا نحن أي صف عم يتم تجهيزه عم ننقل الطلاب عليه، والمفرغ الشعب الصفية الثاني اللي عم يصير على أساسها أنه جاهزة مشان يرجع يتم ترميمها مرة أخرى. مريم إبراهيم أيوب من مدرسة محمد قاسم طلاس. الحمد لله اليوم سلمنا الجلاءات وعلامتي كانت امتياز. بتمنى إنه يعني طلاب ورفقاتي كلهم يكونوا كمان متفوقين نرجع للوطن. اليوم استلمنا الجلاءات وأخذت شهادة امتياز، والشكر الجزيل للكادر التعليمي في هذه المدرسة. سوف نعمر الوطن بالعلم والمعرفة. أجواء من الطمأنينة والاستقرار ينعم بها أهالي الرستن ما انعكس إيجابا على تزايد أعداد الطلبة والتلاميذ في المدارس. فسوريا اليوم ستنهض من جديد، لأن كل من يحمل رسالة العلم والمعرفة قادر على تطوير المجتمع علميا وثقافيا واجتماعيا، وسينتصر على قوى الظلام والشر والتخلف. من إحدى مدارس الرستن بريف حمص الشمالي، شيرين العلي، الإخبارية السورية. ليا ينطلق معرض الكتاب بالقاهرة في 23 من الشهر الجاري، والذي يحتفي هذا العام باليوبيل الذهبي على إنشائه. طبعا تشارك سوريا ب 65 ناشرا مباشرا و35 ناشرا بتوكيلات، أي ما يعني مشاركة 100 ناشر سوري في المعرض. وهذه المشاركة تشمل الفعاليات الثقافية والفنية للمعرض، وتم تجهيز مجموعة من حفلات التوقيع لأحدث الإصدارات، إضافة إلى دعوة العديد من الأدباء والكتاب السوريين الذين قرروا المشاركة هذا العام. وخبرنا الأخير، وفي سابقة جديدة أو غريبة من نوعها بتاريخ السينما العربية، رح يحظى الهنود بفرصة لمتابعة الفيلم المصري بلغتهم وفقا ل 122 الفيلم، حيث أعلن المنتج هذا الخبر. خلينا نشوف برومو الفيلم وبنرجع. نعم ليا. رح ننتقل لفقرتنا التالية لليوم، وضمن مساحتنا الصحية رح نبعد عن الأمراض بأسبابها، عن الأمراض بأسبابها وعلاجها، ونبحث عن وسائل حديثة للطبابة. فاليوم مع التطورات الكبيرة بمجالات الاتصالات المختلفة يمكن أن نحصل على استشارة وربما جراحة عن بعد من خلال تقنية التطبيب عن بعد، يلي ممكن تكون الحل لكثير من الناس يلي بيتواجدوا بمناطق بعيدة وربما ما بيقدروا يوصلوا. فكيف ممكن يتحقق هذا الشيء؟ رح نتعرف على هيدي التفاصيل مع دكتورة يارا محمد، دكتورة بالهندسة الطبية. صباح الخير دكتورة. صباح الخير، أهلا وسهلا فيك. صباح الخير ليا، صباح يسعد صباحك. يعني كنا عم نحكي بالمقدمة عن تقنية التطبيب عن بعد، خلينا نعرف أكثر عن هالتقنية وخاصة الهندسة الطبية ودورها أيضا بمجال الصحة. هلا الهندسة الطبية هي كعلم هندسي هو العلم اللي بيربط بين الهندسة والطب، يعني أي مجال في يصير تقاطع بين الهندسة والطب نحن صرنا عم نحكي هندسة طبية. لما بننتقل للاختصاص الأعمق واللي هو التطبيب عن بعد، هو كيف نحن بنقدر نستخدم تقنيات الاتصالات والمعلوماتية لخدمة الطب والصحة. يعني ممكن تطبيقات التطبيب عن بعد تكون كتير بسيطة، من أنه لما واحد يرفع سماعة التليفون يحكي مع الطبيب مشان استشارة طبية، وممكن تكون أكثر تعقيدا هي عملية الجراحة عن بعد. نعم. خلينا نحكي شو يعني، كيف يعني؟ يعني هلا مثلا نحن بتعرفوا هلا التقنيات كلها عم تتطور يوم عن يوم، سنة عن سنة، عم يصير في عندنا تقنيات جديدة. سرعة الانترنت والتواصل كانت يعني بضع كيلو بيتس بالثانية، هلا صرنا عم نحكي بالميجا بيت بالثانية. فبالنسبه لنا صارت كلياتنا كمان نستخدم هلا الموبايلات، صارت الشبكات الاتصالات عم تتطور وتتنوع. يعني صرنا حتى الموبايل بالنسبة لنا هو أحد الوسائل اللي ممكن أنا استثمرها في خدمة التطبيب عن بعد، وهي يسموها ال mobile health أو الصحة المحمولة. فأنا بالنسبة لي ممكن ببساطة أنه حاول اختزل الزمان والمكان عن طريق هي التقنيات. طب فينا نعرف مثال كيف؟ يعني مثلا في كثير هلا تطبيقات، يعني انا ممكن اعطي سيناريو عن احد التطبيقات اللي ممكن تفيد بحالات الكوارث. الكوارث يعني مثلا نحن مرينا بأزمة فيها حروب، وكلياتنا كان لنا أشخاص بمناطق يعني احتاجوا أحيانا لإسعافات مباشرة، بس الكادر الطبي غير قادر على الوصول للموقع، أو ممكن بسبب كوارث طبيعية كمان الكادر الطبي غير قادر يوصل للمصابين بالوقت والزمان المناسبين. فأنا شو الحل عندي بهالحالة؟ أنا في عندي تقنية قادرة أوصلها بطريقة ما، يا أما عن طريق طيارات بدون طيار، drones، أو عن طريق يعني مثل كانت المساعدات أحيانا تنزل عند جنودنا بالمناطق المغلقة، يعني كتغذية أو شيء، كمان كان ممكن تنزل معهم تقنيات اتصالات، وفيها بعض الأدوات اللي ممكن تفيد أحيانا بحالات الإسعافية الحرجة، وإنه يحصلوا على الاستشارة الطبية بشكل مباشر بدون ما يضطر الكادر الطبي يكون موجود في موقع الحادثة. نعم، خلينا نحكي كمان يعني هل هي متوفرة على أرض الواقع؟ يعني كثير كنا بنعرف إنه في صعوبات بالمناطق اللي بصير فيها إصابات، جروح، كوارث. شو مدى توفرها بسوريا على أرض الواقع، وهل استخدمت في مناطق معينة؟ وخلينا نعرف كمان يعني الهندسة الطبية، ما كثير العالم بتعرف إنه شو الهندسة الطبية، شو بتفيد يعني بقطاع الطب والصحة، فخلينا شوي كمان نعطي معلومات عنها كمان. تمام. هلا انا اول شيء رح بلش بالسؤال الاول، انه هلا هي عالميا التطبيب عن بعد موجود بكل الدول المتطورة، صار عندهم البنى التحتية لحتى يقدروا يطبقوا هي التقنيات يعني، ونحن بندرسها لطلابنا. انا بدرس بكلية الهندسة الطبية بجامعة الاندلس، فعمليا نحن هون على ارض الواقع بسوريا تقريبا اللي عم نحكي عنه تقنيات اللي تم تطبيقها كثير شيء بسيط، يعني ما تعدت عملية انه نحن نستخدم سجلات الكترونية صحية بالمشافي، تصير في مشاركة للملفات بشكل الكتروني، يعني هي احد تقنيات التطبيب عن بعد بشكل او باخر، بس هي يعني لساتها بالمراحل البدائية، هي بحاجة لبنيه تحتيه، بحاجة لتعاون عده مؤسسات لحتى انا اقدر نفذ هي التقنيات. يعني انا في سيناريوهات كثير عالميا صارت، لما صارت مثلا في زلزال بأحد الدول بأرمينيا اضطروا وقتها يعملوا bridging، عملوا تجسير بين قمرين صناعيين أمريكي وروسي لحتى يقدروا يوصلوا كتقنيات اتصال لهي المناطق اللي ما عاد في عندي لا شبكات موبايل فيها ولا انترنت. هلا في سيناريوهات عالمية كثير وأثبتت هي التقنيات جدارتها وكمان توفيرها للنفقات الطبية. يعني هلا لسه بمرحلة هلا بنحكي شوي انه كيف انا ممكن اوفر حتى بالنفقات الطبية عن طريق هي التقنيات. اما عن موضوع الهندسة الطبية، يعني كمان انا يعني سعيدة انه احكي عن هي المجال اللي هو عمليا بلش بسوريا التدريس فيه بالثمانينات عن طريق كليه الهندسة الميكانيكية والكهربائيه. تقريبا اذا ماني غلطانة صاروا مخرجين لحد الان شي حوالي 30 دفعه واقل بشوي، ماني متاكدة من الرقم يعني. بس العدد كان كتير قليل، يعني لا ما بيكفي انه يغطي فعلا كل مساحة القطر، لان كانت موجودة بس بجامعة دمشق. كمان هلا جامعة الاندلس عندك، يعني هي كمان احدثت كلية الهندسة الطبية وصرنا مخرجين لحد الان 3 دفعات. وكمان هلا جامعة تشرين صار عندهم هندسة طبية بس لسه ما خرجوا ولا دفعة. فنحن هلا لما بنحكي على الهندسة الطبية هي يعني جزء من هندسة الميكانيك والكهرباء، بس اكثر تخصيصا بالمجالات الطبية. يعني انا وين ممكن استخدم علوم الميكانيك؟ بالاطراف الصناعية. وين ممكن استخدم علوم الهندسة الالكترون؟ بالتجهيزات الطبية. انا وين ممكن استخدم العلوم البرمجيه؟ بالاتمته الصحية. فانا اي علم ممكن انه يربط لي بين الهندسة والطب صار هذا هندسة طبية. وكثير ضروري في عملية تجهيز المشافي، تجهيز المراكز الطبية والصحية، حتى للتخطيط او حتى يعني انا مجرد لاصلاح ايضا يمكن الآلة، حتى للمتابعة. يعني هي جزء اساسي يعني من التاسيس للمتابعة للصيانه، او حتى انا كيف بدي استثمر هي التقنية. في كمان مجال اساسي انه انا مثلا ممكن اجيب جهاز طبي على مشفى تكاليفه ممكن تكون يعني بمئات الملايين الليرات، فبستهلك فيها ممكن الأطباء ككادر طبي ما يعرفوا تماما شو هي كل الاستثمارات اللي أنا ممكن استثمرها طبيا كتقنية. هون بقى بيجي كمان دور المهندس الطبي، كيف أنه يستثمر التقنية على أقصى قدر ممكن لخدمة الحالة المرضية. نعم دكتورة، هون خلينا نحكي إنه سوريا مرقت بحرب وظروف كتير بشعة، يمكن الهندسة الطبية أنقذت كتير من المواقف، خاصة ضمن العقوبات في كتير من الأجهزة الطبية يمكن، أو في كتير من الأدوات، أو في كتير من الهي، في علينا عقوبات ما نقدر نبدل أو شيء. كيف تم إنقاذ يمكن العديد من بمجال الطب؟ هلا كتقنيات هندسة طبية نحن عندنا فعلا عندنا مهندسين جديرين بالثقة وتعبانين على حالهم. يعني انه طبعا الموضوع الهندسة الطبية كثير موضوع انه دقيق، لانه ما في حدا ممكن انه يعرف بكل شيء، يعني ما في ممكن مهندس طبي يكون يفهم بكل لازم الاجهزة، لازم يكون update دائما. ومثلا في يعني مهندسين مثلا بيختصوا بالتجهيزات الشعاعيه، في منهم ممكن يختص بمجالات ثانية مختلفة. فعمليا نحن المهندسين عندنا يعني دائما متعودين انه يلاقوا حلول، لانه عندهم القدرة لايجاد الحل لاي مشكلة عن طريق المواد المتاحة يعني، وبشكل أو بآخر يعني دائما بيكون في عندنا شوية نقص، بس دائما ممكن الحلول أن تلتقى حسب كل ظرف معين وكل مشكلة ممكن أنه ينحطوا فيها. نعم دكتورة، خلينا نحكي عن دقة للتطبيب عن بعد. هل في دقة معينة؟ هل هو دقيق يعني يغني عن مشاكل انه عدم توفر يمكن ناقلات الصحة بالمناطق الساخنة او المناطق الصعب الوصول اليها؟ هل بيعطي النتيجة بشكل كتير دقيق وفعلا بيغني عن استشارة الطبيب؟ هلا احيانا نحن بحالات الاسعافية الزمن بيكون عامل حاسم لتنقذي روح او ما تنقذيها. ممكن احيانا فرق ربع ساعة بانك تتدخلي طبيا ممكن يعمل فرق بين انه شخص يكون متوفى او انه يكون على قيد الحياة. هلا دائما بتقنيات التطبيب عن بعد بيكون في عندي احد المجالات بيصير في تجهيز سيارات اسعاف مجهزة ب يعني التجهيزات اللازمة كحالات اسعافيه، وبالتجهيزات الاتصالات، بحيث انها قادرة انها توصل عن عملية الاتصال لاي نقطة او مركز طبي فيه اختصاصي. فهون النقطة اللي نحن ممكن نفكر فيها، أنا الاختصاصي هذا هو اللي بده يلعب دور إنه أنا هذا الشخص إنه أقدر أتدخل فيه، إنه أعطيه الاستشارة الصحيحة أو أعطي التعليمات الصحيحة للكادر التمريضي الموجود بسيارة الإسعاف، لأنه دائما الكادر التمريضي له دور أساسي إنه على أرض الواقع، بس أنا ما بقدر أنقل الاختصاصي. ممكن يكون مثلا في اختصاصي قلبية أو عصبية مثلا، يكون عندي 3 4 موجودين، أنا هدول ما بقدر وزعهم على كل أنحاء المناطق، بس أنا بقدر وزع خبراتهم عن طريق التطبيب عن بعد. نعم. فهون بقى بيلعب دور إنه أنا كيف ممكن استثمر هي التقنيات لحتى فعلا وصل الاستشارة الطبية أو التعليمات الطبية الصحيحة للشخص بالوقت والزمان المناسبين. نعم. نعم. طيب هي الثقافة كيف عم يتم نشرها بسوريا وخاصة للأرياف والمناطق النائية؟ هلا هو يعني أنا مشان أكون صريحة، يعني نحن عم ندرسها لطلابنا على أرض الواقع شوي عم يصير، لأنه يعني بعدنا نحن ما دخلنا بحالة الحرب اللي نحن فيها، ممكن بعض الجهات تعتبر انه عملية الاتمتة الصحية والاتصالات انه هي رفاهية، لان دائما في اولويات طبية، يعني اولوية تامين الدواء او التجهيزات عم تكون اولوية اكثر من اني انا ارجع ابني منظومة من اول وجديد، لانه لما بدي احكي انا عن منظومة تطبيب عن بعد انا بحاجة لبنيه تحتيه، يعني بحاجة لتعاون عدة مؤسسات يكونوا في بنية تحتية من تقنيات اتصالات متوفرة، من التقنيات القياسات الحيوية أو حتى التدخل الطبي لازم تكون متوفرة. أنا لازم يكون عندي كمان مراكز قادرة أن تستقبل هي الاتصالات وتحولها للجهات المطلوبة. فهون النقطة نحن عم نفكر هلأ ما بعد الحرب كيف نحن ممكن نبني هي المنظومات، كيف ممكن نعمل تشاركية للمعلومات الطبية بين كل المؤسسات الصحية، بحيث أنه لما تروحي على أي مشفى ملفك الإلكتروني يكون جاهز، تقدري تحصلي على الخدمة الطبية بدون ما ترجعي تعيدي التحاليل من أول وجديد. هي أحد التقنيات أنه أنا كيف ممكن كمان شبك المؤسسات الصحية مع بعضها. أتمت شوي يمكن أتمت وتشبيك، يعني أنه يصير في عملية تشبيك وبنفس الوقت حافظ على سرية المعلومات وحافظ على الخصوصية للمعلومات الطبية للمرضى، لأنه هي كلها بتندرج تحت معايير عالمية، يعني هي متوافق عليها. بس طبعا هي بحاجة لتثقيف للكادر الطبي أنه شو المتاح، شو المتاح، شو المسموح، شو هو المانو مسموح، أنا لوين أنا ممكن أوصل بهي التقنية وين حدودي كمان. فهي الموضوع يعني صار تقريبا شبه محسوم عالميا، لأنه هن بالدول المتقدمة طبقوا هي التقنيات وقطعوا مراحل كتير كبيرة فيها. نحن إن شاء الله يعني بالمرحلة القادمة نكون عم نبلش نأسس لبنية تحتية بحيث إنه صار أي ظرف معين نكون نحن جاهزين، ونفس الوقت نقدر نقدم الخدمة الطبية لجميع الأشخاص بأقل تكاليف وبأفضل وأجود خدمة طبية. نعم. خلينا نحكي كمان دكتورة، يعني كثير من المشافي خرجت خارج الخدمة ضمن الظروف اللي مرت فيها سوريا، وكثير من الآلات الطبية تمت سرقتها واستعادتها وكانت معطوبة. دور الهندسة الطبية اليوم، بما أنه يمكن صار في تحديثات أيضا على بعض الآلات الطبية أو الأجهزة الطبية، خلينا نقول، هل صار في يمكن إصلاح لبعض الأجهزة الطبية بالنسبة للهندسة الطبية، أو حتى جهاز جديد إجا؟ ونحن دائما معروفين بنحاول انه نلحق الطب update لكل المجالات، فهل كان في كمان دورات يعني تعليمية للتعليم على الاجهزة الطبية؟ هلا هي دائما بشكل مستمر عم تتم عن طريق طبعا الجهات المعنية اللي عم تقدم هي التجهيزات، لانه بتعرفوا نحن المشافي عنا تابعه لعدة جهات، فكل جهة هي اللي بتستقدم التجهيزات الطبية الخاصة فيها، وعن طريق العقود اللي بتصير بينهم وبين شركات التجهيزات الطبية بيكون في شرط للتدريب والتأهيل لهي التجهيزات، وحتى كمان للصيانة والمتابعة. هلا مثل ما قلتي حضرتك انه دائما عم يكون في عقوبات. هلا شوي التجهيزات الطبية ما كثير اندرجت تحت، لانه تعتبر هي مساعدات انسانيه يعني، وموضوع انه العقوبات عليها ما كانت مثل بعض التجهيزات الثانية. بشكل او باخر كمان نحن عندنا يعني كوادر عم تكون. هلا انا ما بدي افتي مشان يعني انا بحكي باللي بعرف فيه تماما، اما نعم. اكيد انا متاكدة انه الجهات العامة والخاصة اللي عم تتعامل مع التجهيزات الطبية اكيد عم تلاقي دائما حل لاي مشكلة عن طريق المهندسين الطبيين المنتشرين هلا في يعني مجال الصيانة حتى. نعم دكتورة، خلينا نحكي عن موضوع النتائج. هل صار في نتائج حقيقية على أرض الواقع بالعلاج عن بعد؟ عالميا ايه، يعني حتى في ابحاث منشورة بسوريا؟ بسوريا لسه قلت لك التجربة لسه نحن لساتنا هلا يعني عم نحاول نفكر. طب خلينا نحكي عالميا مشان هيك نشجع الناس على الفكرة. عالميا طبعا الابحاث منشورة والتقييمات كمان موجودة ومنشوره، انه التكلفة اللي عم تكون هلا نحن بنعرف حتى القطاع الصحي دائما عم تكون تكاليفه اما عن طريق الحكومات هي اللي بتوفر الدعم الصحي، او عن طريق شركات التامين، او عن طريق الافراد بحد ذاتهم. ولما عملوا دراسات وبعد تطبيق تقنيات التطبيب عن بعد اكتشفوا انه في صار تخفيف للنفقات ان كانت على الحكومات او شركات التامين او حتى الافراد. مثلا انا بدي احكي مثلا عن حالي كمواطنه، انا لما بدي احتاج لعملية استشاره طبية وحاله طبية صارت معي وانا بحاجة ببساطة اني اروح لعند طبيب، اول شيء انا تكلفت كتكاليف نقل، ودائما بتعرفوا انه الشخص لما بيكون بحاله مرضية يعني بيكون اصعب ما يعني عليه انه يتنقل او يكون ببساطة انه قادر انه ينتقل او حتى ياخذ موعد من طبيب. فانا في بعض المنصات الالكترونية بتصير هي الاستشارات الطبية عن بعد. نعم. يعني انا مباشرة بتواصل مع هي المنصة الالكترونية، بشوف مين الطبيب الاختصاصي المتوفر لحتى يقدر يخدمني طبيا. طبعا هلا ممكن ناس تفكر انه طب انا الطبيب شو الله جابره انه مثلا يرد على يعني تساؤل طبي بدون مقابل. طبعا هي المنصات الالكترونية عادة تكون هي منظومات كاملة بيكون فيها يعني بتكون مدفوعة، يعني حسب الوقت اللي استهلكه الطبيب مع المريض بتكون مدفوعة، بنفس الوقت بيكون المريض دافع اشتراك ان كان لشركة التامين او حسب شو نوع الخدمة المقدمة أو بشكل إفرادي. فبالحالة أنا بكون كمريض دفعت أقل، الطبيب بيكون استثمر كل الوقت الفارغ تبعه انه كمان بعملية انه هي بتكون بالنسبة له استثمارية، خلينا نسميها ماديا كمان، لانه بنعرف كل الاطباء بيقضوا كل الوقت عم يردوا على تليفونات لاستشارات طبية. طب هلا صارت استشاره طبية وموثوقه وموثقه، يعني حتى بتكون لها يعني قانونية معينة انه في مسؤولية لانها بتكون كلها مسجله. وبنفس الوقت انا بكون ان كان شركة التامين او الحكومات اللي هي عم تقدم هي الخدمة كمان بتكون وفرت من النفقات على المريض وعلى الطبيب. واذا دخلنا نعم. شركة الاتصالات كمان بالآلية، لانه عادة كمان بتكون شركة الاتصالات، فانا صار عندي منظومة كاملة استفاد منها كل الاطراف وقدمت الخدمة بأقل تكاليف وأسرع وقت. نعم. يعني خطوات كثير مهمة، لكن بحاجة لكثير من الجهد والعمل لتكون دقيقة مثل ما بنقول. إن شاء الله يبصر النور هالمشروع بسوريا على أتم وجه وتمشي الإجراءات بسهولة حتى يعني يكون مطبق على أرض الواقع. إن شاء الله. بنشكرك لوجودك دكتورة، وإن شاء الله هيك بنحكي أكثر عن مجال الهندسة الطبية بحلقات قادمة. إن شاء الله أكيد. شكرا لك. شكرا، تحياتي. أما هلأ مشاهدينا رح ننتقل لغرفة الأخبار للتعرف على آخر الأخبار اللي عم تشهدها الساحة السياسية العربية والعالمية مع زميلتنا بشرى زيني. يسعد صباحك. شكرا زينب، صباح الخير. موجز لأهم الأنباء بعد الفاصل. السلام عليكم. ردت وحدات من الجيش العربي السوري العاملة شمال حما على خرق المجموعات الإرهابية لاتفاق منطقة خفض التصعيد في إدلب من محاور عدة. وأفاد مراسل الأخبارية بأن وحدات من الجيش نفذت ضربات مكثفة على مواقع إرهابيي تنظيم جبهة النصرة على محور بلدة باب الطاقة بسهل الغاب، ما أسفر عن مقتل وإصابة العديد منهم وتدمير نقاط محصنة كانوا يتخذون منها منطلقا للتسلل والاعتداء على النقاط العسكرية. أكدت وزارة الخارجية والمغتربين في رسالتين وجهتهما إلى الأمين العام للأمم المتحدة ورئيس مجلس الأمن أن العدوان الإسرائيلي الغادر الجديد على سوريا يأتي في إطار المحاولات الإسرائيلية المستمرة لإطالة أمد الأزمة في سوريا والحرب الإرهابية التي تتعرض لها ولرفع معنويات ما تبقى من جيوب إرهابية عميلة لها. وشددت الخارجية على أن كل الاعتداءات الإسرائيلية لم تفلح في ترهيب الشعب السوري، بل زادته إصرارا على التمسك بحتمية انتصاره على الإرهاب. أكد وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف للمبعوث الخاص للأمين العام للأمم المتحدة إلى سوريا جير بيدرسون ضرورة المضي قدما لحل الأزمة في سوريا وفق القرار الأممي 2254 وخلق الظروف المواتية لإعادة المهجرين إلى بلادهم. بدوره أشار بيدرسون إلى ضرورة العمل المشترك بين روسيا والأمم المتحدة على أساس القرار المذكور من أجل إعادة إطلاق العملية السياسية لحل الأزمة في سوريا وضمان عودة المهجرين. استشهد شاب فلسطيني برصاص قوات الاحتلال الإسرائيلي على حاجز حوارة جنوب نابلس بالضفة الغربية، كما أصيب أكثر من 100 أسير فلسطيني بجروح وحالات اختناق جراء اقتحام قوات الاحتلال معتقل عوفر العسكري في الضفة. وأصيب عدد من الفلسطينيين بحالات اختناق خلال اقتحام قوات الاحتلال بلدة الخضر جنوب بيت لحم، فيما أصيب شاب فلسطيني خلال إطلاق المحتلين الرصاص الحي على عشرات الفلسطينيين شرق دير البلح وسط قطاع غزة. نهاية الموجز، والآن عودة لمتابعة البرنامج الصباحي. شكرا لك يا بشرى. اكيد مشاهدينا متابعين اخر فقرات صباحنا غير، وللفن التشكيلي حصة كبيرة ليا معنا. اكيد زينب، يا شام هو عنوان المعرض يلي احتضنته قاعة المركز الثقافي العربي بابو رمانه، وضم حوالي 25 لوحة لامست تفاصيل الشام ونبض الحياة فيها والتحولات بحياة الناس أيضا. أكيد، وعبرت عن خيوط الأمل يلي مهما صار بضل ساكن بقلوب السوريين. لنعرف أكثر عن هالمعرض اللي طبعا جسدته ورشة الفنان المبدع التشكيلي المهندس عصام يوسف، رح نحكي أكثر، هو ضيفنا اليوم. يسعد صباحك وأهلا وسهلا فيك. صباح الخير. يسعد صباحك. أهلا وسهلا. صباح الخير، أهلا وسهلا فيك. بالبداية مبروك يا شام. تسلمي. خلينا نعرف أكثر ونتعرف شو هو معرض يا شام. يا شام يا شام يا شام، لا يا شام صوت عالي. يا شام. كنا عم نحكي نحن بالمعرض عن أكثر من مرحلة اللي هي 8 سنوات، والجزء الثاني هو إني رجعت على الشام. الجزء الأول للمعرض 24 أو 25 لوحة، قسمتهم لحوالي 3 أجزاء، اللي هي الحالة السيئة الأولانية اللي صار فيها حالة الهدم، حالة الخراب بالبلد. الحالة الثانية هي موسم الهجرة اللي كيف طلعوا أولاد البلد برات البلد. الحالة الثالثة رجعت الشام. نصر. رجعت الشام. ورجع. حلو كثير. يعني خلينا هيك نروح نشوف أجواء المعرض ونرجع نحكي أكثر عن أهم اللوحات والإقبال والتفاعل كيف كان، لكن خلينا نروح مع سمر معمو اللي رصدت لنا الأجواء بالمعرض ونرجع نكمل في حديثنا. المعرض هو تجربة جديدة بيحكي فيها عن الشام، وطبعا لما نشوف تركيبته للبيوت الشامية، التركيبة المعمارية اللي مشتغل عليها والألوان المتناسقة فيها الفرح، فبدل هذا أنه الشام رجعت ازدهرت، الشام انتصرت، الشام لا يمكن أن تهدم. قدر يزاوج بين المعارف الغربية والتقنيات الغربية مع أصالة عميقة الجذور مرتبطة بالأرض. فمعرضه اليوم يلي سماه يا شام بيأكد هالشيء. أنجزوا بأرقى وأحدث أساليب معاصرة، بنفس الوقت بتقنيات فيها كثير من روح الأرض، بألوان كثير غارقة بالتربة السورية، نساءه، بيوته، كل هالمفردات اللي بيستخدمها عصام اليوسف بتبين إنه هو ابن سوريا، ابن بحرها وبرها وسهولها وجبالها. من بعد ما شفنا مع بعض معرض يا شام، خلينا نحكي قديش يعني لحالك لوحات النصر، لوحات الفرح بتجذبك بألوانها، بالحركة، حركة الشام. هلا كل الألوان اللي حطيتها هي من الشام، بس انا كانت الفكرة، جوهر الفكرة هي يا شام، هي مو لمدينة دمشق، صحيح، هي يا شام لسوريا كلها، لانه حاولنا نزاوج بين البحر والشام. حلو. والصحراء، اخذنا كل الالوان طلعنا منها الشام اللي هي سوريا. بلشنا بالالوان الرمادية اللي هي الحالة كثير كانت سلبية، وبلشت توضح الالوان وتتفتح. نعم. المجموعة الكاملة اللي هي حوالي نص المعرض اللي هي رجوع الشام بالالوان الفرحة اللي هي نحن قلنا زمان ما شفنا لون فرح، اللون الرمادي كان عندنا. اليوم اللون الابيض السلام هيك، لا اللون الابيض هو دائما هو بينتج حياة، اي شيء اساسه هو بيطلع ابيض. بس لفتني هيك باللوحات في يمكن في حياة، في عجقه بتحكي، عجقه بتحكي لحالها. تماما. حاولت يعني كتر التفاصيل كثير اللي هي فعلا جواتي، انه هي كل التفاصيل رجعت. نعم. يعني انت ما فيك اليوم تشوفي لوحة من اللوحات هدول انه فيها مركز معين، ما هي اللوحة كلها مركز، اللي هي بتحكي عن البلد اللي هي المركز، يعني الشام مثل اللاذقيه، مثل طرطوس، مثل الدير، مثل كل المدن. اخذنا الالوان كلها وطلعناها بعد 7 سنين. هيدي الالوان، هيدي الشام، رجعت الشام. يعني خلينا نحكي كيف كان الإقبال، كيف كان هيك ردة فعل الناس اللي زاروا المعرض، وخاصة كل لوحة لها حكاية وقصة. هي كل لوحة لها حكاية تماما، بس إنه كان في رأي كثير عند معظم الزوار إنه في حالة جديدة كنا عم نقدمها، هي حالة الفرح اللي لنا زمان ما شفناها. اللون الأبيض والألوان الزاهية معه. والقوة، في قوة باللوحات. يعني ما بعرف شو بدي اقول لك، انا هذا اللي حسيته قدمته. شفنا كمان صور الانثى، والانثى السورية يعني كلها قوة، بتحكي قوة، ام الشهيد، اخت الشهيد، تماما. الزوجة القوية الصامده. خلينا نحكي يمكن كل الفنانين بيستخدموا الانثى او المراة بلوحاتهم. انت عن شو عبرت المراة السورية؟ هي يعني الأنثى بالحالة الطبيعية هي البلد، هي الأم، ولذلك كل الوجع بيظهر على وش الأنثى. في وجه، في لوحة واحدة صحيح لنصها أسود. okay. هيدي هي سوريا اللي عم بتشوف كيف البلد عم بيصير فيها. صحيح. وبعدين رجعت. نعم. يعني خلينا نحكي كمان حضرتك مهندس، شو العلاقة بين الهندسة والفن التشكيلي؟ هل في علاقة وثيقة؟ يعني عم نشوف إبداع، فن، موهبة، شغف بهذا المعرض. مهندس معماري. مهندس معماري ما بتزبط تكوني مهندس معماري ما انك فنان. صحيح. يعني فيك تجيب شهادة الهندسة بس ما فيك تصير فنان، أو ما فيك تصير معماري. المعماري لازم يكون فنان. حاولت من خلال ثقافتي المعمارية إنه دخل كثير عناصر معمارية وفكر معماري ضمن اللوحة، وصار جزء من اللوحة الفنية. حلو. أنا ضفت شوي باللوحة التشكيلية هي من ثقافة المعماري. يعني هيدي قدرت ضفتها عن الفنانين التشكيليين. يعني كمان فنان تشكيلي ودقيق بالهي، خلينا نقول فيها دقة. في هندسي فيها. أكيد. في فكر هندسي. إيه؟ نعم. إيه؟ نعم. حضرتك أكيد الفن اللي جواتك وهي الصرخة اللي جواتك اللي عم تترجمها على اللوحة فيها نقد لاذع أيضا. خلينا نحكي عن النقد يلي جواتك للفن، يعني لفن زملائك، خلينا نقول مو للفن السوري بشكل عام، لفن زملائك. كيف يعني كيف بت يعني بتحدد وجهة نظرك السلبية؟ أنا بشكل عام الفن التشكيلي مثله مثل أي فن تاني، ما له حالة جمالية أبدا، هو فكرة وحالة جمالية. بلد تنتين، أي وحدة بتنقص بتصير يعني لما بتقدمي أنت أي لوحة وأجمل لوحة ما فيها فكرة أو ما فيها هدف أو ما في رسالة، هي بتصير حالة ديكور أو حالة جمال. هذا الجمال يتلاشى مع الأيام، بتصير حالة تعود ويبدأ الملل. لما بتقدمي لوحة مع فكرة بتعيش العمر كله، كل يوم تكتشفي فيها شيء جديد. إذا الفن التشكيلي هو رسالة. نعم. وأنا متلقي عند الكل، ما بنقد ولا بنتقد، إنما أتلقى. نعم. ويبقى الرأي لإلي. أكيد حلو هالشيء. بس أهم شغلة إنه لازم يكون الفن، ومصر على الموضوع إنه الفن له رسالة، رسالة في مجتمعه. حتى لما بنطلع لبرا بنقدم لوحاتنا برا، بنحمل ثقافتنا وفكرنا وبنقدمه لبرا. أكيد هو عم يحمل رسالة، خلينا نقول رسالة بلدنا بالثقافة والحضارة، وبنقدمها كوجه هيك مرسوم بشكل كتير لطيف بيعبر كان أكثر من الحكي كمان. أكيد. خلينا نحكي كمان عن المشاريع اللاحقة اللي رح تقوم فيها، يعني معرض خلص ونجح، شو محضر شيء جديد؟ هلا المفروض عندي معرض بشهر على الأغلب 6 بطرطوس، وبعدين طلع على برا على أوروبا. إن شاء الله موفق بكل خطواتك، ويا شام تكون دائما كل سنة في يا شام 1 و2 و3 وما لا نهاية. شكرا كثير لك. شكرا جزيلا لكم. شكرا لوجودك معنا، وإن شاء الله هيك بالتوفيق بكل الخطوات القادمة والمعارض القادمة بسوريا وبرا سوريا. شكرا لوجودك. يسعد صباحكم. شكرا. لهون زينب حلقتنا بتكون وصلت لنهايتها، أكيد بدنا نتمنى لكم بقية نهار سعيد لكل مشاهدي الإخبارية السورية. شكرا لكل فريق العمل، وشكرا يا زينب. نهارك سعيد ليا، وأكيد أنا بدي أتشكر كل group العمل وأيضا كل اللي كان ضمن رحلتنا الصباحية لليوم. إن شاء الله تكون قدمت لكم هي الحلقة الفائدة والمتعة، و bye bye.